السلام عليكم، معكم الياس منصور. انا اللي حطيت البارح publication تاع اللي تعرضت للنصب والسرقة من طرف شخص ما نذكرش الاسم تاعه، بعد نقول لكم الاسباب. المهم كيفاه كاين اللي بزاف بغاو يعرفوا قصة ولا انا راني ندير لهذا الفيديو سبب واحد اللي هو مانيش باغي ننشر قصة شوالا، راني باغي attirer les victimes parce que السيد راه تعدى على بزاف عباد ما قدروش يوصلوا له. انا le seul اللي وصلت واللي وصلت له زعما كاع لداره وكاع، والحمد لله déjà ثلاثة من الناس اللي تعرضوا للنصب من عنده دراهم كبار اللي فوق 40 مليون 30 مليون. كاين واحد عنده صافي 4 شهور، واحد عنده déjà même pas 10 ايام. لا علينا، المهم عندي نحكي لكم قصة بعد ندخلوا في الاسباب وكاع. المهم انا شخص نبيع des cartes graphiques اللي هما عبارة عن des pièces يتبلاصاو في PC، صح PC gamer، خاطر هادو des cartes graphiques غاليين. لا علينا، انا كنت حاط نحط les annonces Marketplace وكاع، وخدمتي تاني نبلاصيهم، ça veut dire نبلاصيهم كيف كاين problème ولا régler وكاع. لا علينا، بحكم اني شغل ناشر كاع الهاتف تاعي، عيط لي سيد، وصلني appel عنده هاد السيمانة هكا même pas. الو السلام عليكم، ويتفضل. قال لي عطاتني ال numéro تاعك الزوجة تاعي اللي هي كانت هضره معك فيسبوك. انا كشغل كاع مانيش عاقل كاع parce que نهضر مع بزاف عباد، غادي يجوك كشغل 100 واحد، شغل راك فاهم، ما تقدش كاع تعقل عليهم. لا علينا، كشغل ما نحتاج معلومات كيما هادي. واه تفضل منا، قلت لي عندك des cartes graphiques بغيت تبيعهم منا تيريري، صح. لا علينا، تفاهمنا على 3 RTX، وحده 3080، وحده 3070، وحده 2060 سوبر، اللي القيمة تاعهم تفوت 50 مليون حتى 60 مليون، صح. تفاهمنا على النهار من هو يسكن السيد في مستغانم، ولاية تاع مستغانم. هذه هي المعلومة زعما اللي قد نقولها لكم، وانا سكن في وهران. لا علينا، نضت صباح على 9 هكا، نضت خرجت من الدار، وبرا عيط لي قال لي وراك وصلت لهذا وراني خارج من الدار. قال لي صح، قال لي هو قال لي زعما روح وانا نرجعك، معليش. درت cartable زوج رافدهم في يدي، وحده في cartable parce que ما يقدوش كاع في sac واحد، وما بغيتش نكثر رافد زوج سيكان. قلع طاكسيات، وصلت تماك. الو السلام عليكم، راني وصلت. قال لي ما كاش مشكل، قال لي 10 دقايق نكون عندك. لا علينا، دخلت قهوة قارحت له. سيد جا، السلام عليكم، كي راك ça va منا، انت هو؟ واه انا هو منا، صح. قال لي في ديك l'accent، قال لي بلي خويا دالي l'auto، هي زعما عندها شغلات، هي نقدبو طاكسي، صح ما كاش مشكل. وهذيك شغل هذه تاع خويا عندها l'auto، شغل خلوها لهنا parce que نوصلوا لها. ركبنا طاكسي، بحكم ان شغل المستغانم شغل نفوت عليها طريق بصح jamais شغل ما نعرفش بلايص وكاع، jamais جيت لها زعما تاع مستغانم نقعد فيها ولا. قدمنا طاكسي، طلعنا للدار تاعه. شغل من الطاكسي للدار تاعه تقعد تقول واحد 10 دقايق هكا بالطاكسي، وشغل شا قدك ما عادي تعقل على والو، زعما ما تعرف والو بالنسبة لواحد جا المستغانم اول مرة. لا علينا، دخلت للدار عنده، حطنا الطاكسي، دخلت للدار عنده. تلاقيت بنته صغيرة، دخلت نسمع في مرته اللي هي comme quoi زعما هي اللي زعما اهل اللي تعرف هادو الصوالح وكاع informatique، صح. دخلنا وريت له les pièces. قال لي bien، قال لي عجبوني شغل، قال لي زعما انا مليح شغل ما نعرفش bien parce que مرتي هي اللي intéressée، تما مرتي هي اللي تشوف. معليش، قلت لها زعما درك باش نبلاصيهم لك، قلت لها شهر عندك شهر مش عندك. تلاقينا بلي خاصة alimentation. Alimentation شاهي هادي تاني pièce في ال PC تبلاصيها باش تشعل هادو ال machine. لا علينا، قال لي قلت له زعما قال لي قلت له زعما خاصك هذه la pièce منه. قال لي صح، قال لي نجيبوها، قال لي روحوا récupérer l'auto من عند خويا، و même temps مرتي عادي تشاكي هادو les cartes تشوفهم وكاع، ومن بعد زعما ترجع لنا خبر. انا لا علينا، خليت même cartable ي، خليت sac كان فيه زوج les cartes graphiques. خرج بحكم اني مخلي غريانه صغيرة مدخلني للدار مرتاح، راك فاهم. كاين اللي عاد يقول لي زعما علاه ما ديتهمش كاع، c'est vrai قادر نديرها وغلطه كي خليتهم شاولا. السيد la confiance اللي كان مادها ما في ديك le moment ما عنديش عندك possibilité ما تخممش فيها كيما انا ما خممتش فيها. لا علينا، خرجنا قطعنا الطريق، ركبنا طاكسي. كشغل هما في مستغانم ما عندهمش compteur، عندهم طاكسي كشغل من بلاصة بلاصة يقول لك 20 mille، 30 mille، هذه زعما ما عاديش يفوتها، قادر يفوتها. مهم عندهم كيما هكا. ركبنا، كاين شو بلاصة فيها طاكسيات حابسين، ركبنا. سبحان الله، بالزهر درت هكا في la gauche تاعي، قريت شركه، هي شركة تاع طاكسي. عقلوا عليها parce que هذيك المعلومة المهمة كاع اللي نقد اللي الحمد لله بها سلكت واحد الصوالح. شغل هكا بالزهر، سبحان الله، درت لقيت شركة تاع طاكسي، قلع طاكسي، نهضروا bien منا و même شغل السيد هضر معايا في المجال اللي راني انا فيه كاع، ماشي سيد ما يعرفش، لا سيدي حسيلة. لا علينا، ديسكيتو منا مع الطاكسي. انا خرجت خاوي، ما عندي والو parce que خليت صوالحي تما في داري. لا علينا، داني centre-ville، داني centre-ville، شغل من هذيك البلاصة لل centre-ville. من تماك السيد عيط في التليفون، شغل بحكم انه كان يهضر مع خوه، انا ما سمعتهاش. déjà عندي تصويرات من بعد نوريها لكم. صورت هكا بلايص معماريين parce que centre-ville تاع مستغانم كيما وهران. المهم السيد قال لي نعاودو نركبو تاني طاكسي، نروحو l'urgence بحكم خوه طبيب و l'auto راهي تما، زعما غادي ريكيبيرو مفاتيح. رحت ركبت معاه طاكسي الزاوج اللي هو من centre-ville داني l'urgence. صح، حطنا طاكسي في l'urgence، قال لي ندخلو l'urgence ريكيبيرو مفتاح. دخلت معاه شغل l'urgence جاي نقولو bon l'urgence من برا شغل نقولو cercle تاع حيط، بعد تدخل كاين l'urgence. لا علينا، دخلنا، حطنا طاكسي داخل، هيا دخلنا انا وياه l'urgence اللي هي القاعة زعما الداخل. سي دخل قعد واحد 3 minutes، خرج قال لي خويا راه من الدوره، قال لي تريكيبيري عليه المفتاح ونروح. معليش، انا خرج، ما خرجناش برا، خرجنا من القاعه، شغل مشي برا l'urgence. انا شغل راني نشوف فيه سيد شغل ما خرجش من l'urgence، لا هو شغل تعمق في الداخل المجمع تاع l'urgence هذا. صاي، لا علينا، السي صافي دير فات 5 دقائق، عيط لك، قلت له voilà صاحبي وين راك منا؟ قال لي خويا راه عنده malade، قال لي 5 دقائق تعطيني مفتاح. كاش مشكل، خذ وقتك. après ما قال لي قارع 5 دقائق، انا قارعت 10 دقائق. عاود عيط له، قلت له voilà صاحبي طولت عليا شويه، منا كانت حمان، ما كاين لي والو. معليش، استغفر الله، تخلط والله راني مشرج. لا علينا، عيطت له منا، قال لي صاي خرج خرج، قال لي خرج. ليه خرجت له، شو هذيك l'action تاع واحد يقول لهم صاي راني عندكم، خرج خرج. même دقيقة زوج ثلاثة أربعة تقارعها parce que قال لي خرج، مشي جاي تعاود تعيط له ورا. هيا قارعت 5 دقايق، عيط له، تليفون مبلع. ايوا شكاين راك فاهم؟ بعد قعدت نعيط pendant 30 minutes، زعما 30 minutes عيط هذيك 10 minutes مبلع مبلع مبلع. قرعت 20 minutes، قلت نعطيه ما تعصيش صرا لها ولا شغل، عطيته وقت، ما خممتش حاجة شغل سيئه ولا، parce que déjà سيد دخل دارا وكاع شغل راك فاهم. معليش، قرعت هاد نص ساعه، عطيته كاع الوقت باش ما نظلمهش. قضبت واحد parce que انا التليفون غير نعيط يدير لي direct occupé، صافي سيد قاسني في الريجيتي صافي، ولا انا ما كانش على بالي. قضبت واحد تماك في l'urgence، قلت له الله يحفظك تاني نعيط. قال لي هاك تفضل. ماركيت ال numéro منا، عيط، صونا، اي شو لا ما ريبونديش. لهنا صاي، لهنا بلغ السيل الزبى تاع زعما صار كاينه حاجه، parce que على هنا يخرج لي occupé، انت راه يصوني عندك وين. لا عينا تماك destination اقرب commissariat. دخلت commissariat منا، حكيت لها من A لل Z بالتفاصيل الممله. سمع كاع قصة تاعي، قال لي احنا خاطينا، طلع سونترال. معليش، لهنا باش نعطيكم في ال détail صغير، انا تماك درام كنت مخلي واحد 300 الف ولا في كرطا، كنت رافد في ال portefeuille تاعي، واش عندي، كنت رافد ال portefeuille تاعي 50 mille تما. دروك راه عندي ميزانية تاع 50 mille centre-ville. لا علينا، رحت من هذيك ال commissariat جاي حدا la mairie، مشيت l'urgence، طلعت سونترال. صح، كي رحت سونترال تحكي له تاني بالتفاصيل الممله من A لل Z. قال لي احنا خاطينا، عادي تروح ال première. معليش، قال لي هما اللي زعما تحدوا صوالح. رحت première، première لهنا نقولوا حكيت لها تاني بالتفاصيل منا، قعدت تكتب شاني منا. بعد تاني قلت لي خاطينا شاولا première. ديت معلومة اللي هي شابه كاع، قلت لي وصف لي هذه بوليسيه، تحية لا تشوف الفيديو. قلت لي وصف لي زعما شارع صاري، لا ماشي شارع، قلت لي وصف لي بلاصه. قلت لها انا مانيش عارف بلاصة يسموها كاع، jamais جيت لها. قلت لها voilà تما، قلت لها ال bâtiments en face ليهم كي l'autoroute، زوج يهودوا. من بعد كاين كي الحيط هذيك تاع السيما تاع l'autoroute، من بعد زوج يطلعوا شغل التهويده هكا، en face ليها كاين شركة تاع طاكسيات. ثم بهذه الشركة تاع الطاكسيات اللي شغل هو ال repère تاع دارهم، لا علينا. شركة تاع الطاكسيات قاعد تقول لي منا واه نيش عندك صح. قلت لي صاي، قلت لي هذه شركة تاع الطاكسيات، عطاتني اسم البلاصة اللي هي، المهم ما نذكروش الاسم، عطاتني اسم تاع بلاصه. شغل نذكروا الشركة تاع الطاكسيات اللي هما الخريف، واه طاكسيات الخريف. تما الشركة تاع الطاكسيات بها صاي عرفت الصف ديال، عرفت السيد وين يسكن صحيح. لا علينا، عرفت سيد وين يسكن. قلت لي في الشواله غادي تطلع ال cinquième اللي هما مسؤولين على هذيك البلاصه، صح، اللي هما مسؤولين على هذيك البلاصه. طلعت cinquième لهنا، طلعت ب zéro دينار، لا استغفر الله. الاولى كي رحت من هذيك الاول commissariat central تما داني 30,000، من بعد بقات لي 20,000، ما بغيتش consommer ها، هوت لها à pied ال première. تما درك من ال première رحت لهادي cinquième بهذيك ال 20,000 صحيت. قلت له دخلت، حكيت لهم كاع منا، حكيت لهم même على بلاصة parce que ça y est درك عرفتها. قالوا لي bon هادي تابعه ال gendarmerie ماشي تابعين لينا. لا علينا، لهنا راني zéro دينار. خرجت منا زعما طلبت منهم دراهم ما كانش زعما على باليش، قالوا لي ما عندناش ما عندناش، معليش كاش مشكل. خرجت منا قعدت نحوز درك شغل وليت ندبر كاش بنادم زعما يعطيني دراهم اللي قد شغل نموفي من بلاصة بلاصه. و même تفصيل واحد اخر، انا ما عيطتش للدار، ما بغيتش نقلقهم وكاع parce que كنت داير فيها ثقة، بالك صرا حاجة، بالك السيد غير منا فاهم، معليش. تلاقيت ثاني واحد السيد الله يكثر خيره، عطاني 50,000، même دا ال numéro تاعي، قال لي اللي بغيت تبات عندي ولا مرحبا بك ما كاش مشكل. دا ال numéro تاعي، عطاني 50,000، ركبني في طاكسي، وهذاك الطاكسي داني ال gendarmerie اللي سلوني منها cinquième. دخلت منا تفضل، حكيت له كاع شكاين، استقبلني منا، قال لي حكيت له، قال لي اعطيني ال numéro تاع السيد، عطيته له. هذا لهنا ال chef gendarmerie، عطيته له، هدر كاع دار خدمته، عيط له هو يصوني عنده وقال لي شو عيط له، انا عيطت منه ما يصونيش، direct occupé، ça veut dire rejeté officier، ماشي officier، المهم الشاف هذاك يعيط يعيط، ça veut dire انت راك تعيط له وانا عندي شغل طافي direct، هو راه يعيط له يصوني ما رفدش السيد. اي هذاك الشاب قال لي انت رحت عنده زعما من مورا اللي صار؟ قلت له لا خفت. après شغل رفد التليفون غالي، دالي صوالحي، تما نعاود نرجع عنده فاهمين. انا la vérité بغيت ندوموندي شوف الشرطة شكاين، بعد قال لي زعما روح عنده باش confirmer bien شكاين. صاي قلت له ما كاش مشكل. رحت عندك دا الطاكسي، رحت لهذيك وين يسكن السيد، رحت وين يسكن. bon لهنا كاين واحد les détails ما عاديش نهضرهم، اللي هما كشغل اللي يعاونوا من بعد شوية، ما نقدرش نقول لهم درك معليش. طبطبت منا ما كان والو ما كان والو. بعدا كان كاين تما كشغل الناس اللي سقسيتهم عليه وكاع قالوا لي voilà واه يسكن هنا وكاع، زعما تما داره هادي. طبطبت منا même هذاك الشاب قال لي زعما روح شوف لا اي حاجة تاع louche ولا رجع، قال لي ما دير والو. ما انا ما كنت باين ندير والو، زعما روح شوف لا استقبلك عطاك صوالحك فيها فخر، ما الاخر رجع، قال لي رجع. صحيح تما في 2 minutes السيد عيط لي، هذا السيد هذا عيط لي قال لي الو الله يهديك روحت la brigade هذه اللي كنت فيها انا ساعه، روح la brigade، واه ça fait plaisir نجي انا. رحت من نقدر طاكسي، رحت وصلت انا قبله، وصلت انا قبله، دخلت منها. بعد السيد جا غير اشترك، لا الله يهديك خويا راك مجرجر فيا كاع كيما هاكا، راني جاي من الوهران منا دراهمي خليتهم عندك صوالحي. قال لي تاع صوالح شاك تهضر؟ قلت له كيف تاع صوالح؟ قلت له صوالحي les cartes تاعي منا اللي نخليهم. قال لي الله يهديك تخرج ديتهم منا. بعد لهنا parce que تناشعت معاه بالهضره، لهنا حبسنا الشيف قالنا سكتو منا، قال له تفضل هضر القصة تاعك. دروك غادي تسمعوا كش القصة من la version تاع السيد هذا، من la version تاع هذا السيد. السيد يقول انه هو c'est vrai تلقاني في قهوة، صوالح عندي زوج رافدهم في filet، وحدة في cartable، les cartes graphiques اللي هما. قدمنا طاكسي دخلني للدار، استقبلني، شاف صوالح باللي في داره، دخلت وكاع. ويقول تاني انه هو عرض عليا prix، اي انا ما ساعدنيش، قلت له لا ما يساعدنيش. اي هو شا دار؟ راح الكوزينة. هي انا خليت كرطابي وال sac تاعي اللي جات فيه les cartes graphiques، هو يستعرف يقول باللي خلاهم. رفدت هادو les cartes اللي هما كبار، وما تبقاش زعما ترفد ثلاثة هكا، ترفدهم بلا filet ولا كارطه. حليت الباب انا وحدي وخرجت، وهو جاي يجري قال لي مالك مالك. هي انا قلت له باللي كيما ذكرت فيها جبتني من الوهران، انا نذكر فيك ما نبيعلكش. تما هذه القصة تاعه. وانا لهناك شغل نسمع شاري يقول راني شفتو هذاك اللي تحس عنده انفصام شخصيه، ماشي انفصام، هو راه يدير في الدور تاعه ولا كيما ها. لهنا officier حبسنا منه صح، officier ما كملش قصه، تماك حبست زعما، تماك حبسها l'officier. دا عليه كارطة. انا ماركيت كاع les informations تاعه، اسم اللقب وين ساكن منا الاخر. قال له روح، صاي هو راح. تما لهنا الشاف قال لي ما عندي ما ندير لك انا هنا. قال لي انا جبته، قلت له واه. قال لي تما درك العدالة غادي تحكم. صاي عطاني شو كتب في cahier، كتب كاع صوالح. بعدا سقساني على الاسم، الاب من الام، وين نسكن الاخر. تاني قال لي سني وبصم، عطاني واحد الورقة فيها الاسم تاعه واللقب تاعه، وين زايد، و la date de naissance، même كلشي كاع المعلومات عليه. قال لي صافي غادي نهار الحد ان شاء الله، parce que بحكم البارح اللي هو اليوم انا الجمعه، البارح خميس، هادي البارح. قال لي الحد ان شاء الله تدخل على الوكيل تعطيه برية زعما voilà شا صار شا ما صار. تما صاي رجعت لدارنا، انا نسكن في ارزيو. لا علينا، رجعت للدار منا كش القانط، parce que السيد شي يقول بلي زعما voilà انا c'est vrai خليت كرطا. سمحوا لي، في ديك تماك قال لي، قلت له تما صوالحي كرطابي كاع، وتما راهي صعب بلي ما عندهم قاعدين عنده. قال لي نجيبهم؟ قلت له لا ما تجيبهمش، يقعدوا عندك، علاش تجيبهم لي انا؟ تما من بعد صح تما خليت صوالحي عنده وكاع. وصلنا صاي هو راح. من بعد انا شغل ماركيت صوالح وكاع. قال لي زعما باش الحد تدخل على الوكيل. طلعت للدار مورا ال zéro منا، الدار متهولين عليك. لا علينا، صح لهنا عادي تبدا تخمم وكاع. لهنا انا كش جاتني une idée، حطيت publication فيسبوك اللي هي اللي شفتوها نتوما، اللي على جالها نحط في la vidéo. حطيت publication فيسبوك، كتبت اسمه، لقبه، numéro téléphone. قلت لهم، حطيتها، قلت لهم خوتي اللي تعامل مع هذا السيد، لا قلت لهم خوتي تقدر نحط لكم publication هنا capture باش تشوفوها bien. قلت لهم زعما حرزوا رواحكم من هذا الراجل، انا تعرضت للنصب والسرقة ومنا وكاع، حرزوا رواحكم من هذا. لهنا بداو يبانوا الضحايا تاعه. لهنا شو تبدا القصه، بداو يبانوا الضحايا تاعه. واحد قال لي c'est vrai انا تاني دارها لي، واحد داله تاني 34 مليون يسكن في تيزي وزو. واحد تاني في privé ولاو يجوا عندي، انا دالي، انا تاني دالي، كيفاش عرفت؟ bon هادو كاع الضحايا هادو دار لهم شغل كاين اللي خونهم par internet، ça veut dire يقول لهم ارسلوا لي دراهم نرسل لكم produit، اللي هو الشخص من تيزي وزو صرا له كيما. وكاين واحد سبحان الله مرزيو، مرزيو هذا وين انا نسكن، تاني عيط لي قال لي voilà دالي carte graphique 3090 RTX، السعر تاعها فوق 40 مليون. قال لي داها لي. صح دوك نحكي لكم القصة تاعه بعدا نحكيها لكم، ولا قادر بالك هو كاع يحكيها لكم، لا علينا. قال لي دالي، ça veut dire انا لهنا صاي الحمد لله، ça veut dire السيد هذا خاين شولا، انا le seul اللي قدرت نوصل لداره وكاع، parce que هادو رفعوا دعوة شولا رفعوها ضد شخص مجهول، parce que علاه ما يعرفوش وين يسكن واسمه لقبه ما يعرفوش. وانا الحمد لله انا le seul اللي قدرت نعرف، وهذا ارنكا بزاف ناس. نعطيكم تاني ضحية واحد اخر اللي حكى لي في privé، جا عندي من هذيك ال publication اللي حطيتها. قال لي بلي انا كنت مع الشيخ بابا هذا يسكن في Alger، هود معاه هو وبوه، ça veut dire هذا الضحية مع بوه اللي هو ماشي ضحية تقدر تقول، بصح كان عاد يكون ضحيه. هود مع بوه من Alger، هودو المستغانم، هودو المستغانم، تلاقاو مع السيد، استقبلهم في قهوة هاكا منا. من بعد من بحكم السيد كان مع بوه قال لهم صح راني جاي في قهوة تماك فحل. قال لي ما بغى يرفد علينا تليفون ما والو. تما قال لي كانت باينة قصة كاع، وقعدنا نهضروا على المواصفات تاع هذا الشخص، هما مواصفات تاع هذا الشخص هما. المهم السيد. المهم انا بروحي راني ندير هذا النداء لاي واحد تعرض للنصب وزعما سرقوا فيه هاد الصوالح informatique من طرف شخص يسكن في مستغانم. تفضلوا عندي، انا غادي كيما قال لك راني لاين في الاخر. déjà راه كاين الحمد لله زعما عده ضحايا، ماشي الحمد لله زعما اللي لايمناهم، اللي ان شاء الله غادي يجي حقهم. exemple هذا تيزي وزو عندها 4 شهور من اللي خونا، déjà 4 شهور ما دار والو مسكين، parce que ما يعرف اسمها القبه، ما يعرف وين يسكن السيد. لا علينا. اليوم اللي هو نهار الجمعة اتصل بي هذاك تاع ارزيو، قال لي روح منا، قال لي روحوا مستغانم، قال لي باغي ن confirmer، parce que هذا تاع مستغانم déjà تاني دخل للدار عندها وكاع كيما صرات لي. تاع مستغانم هذا السيد بحكم هوده حط هذه carte graphique في الدار تاع هذا السيد، بحكم مرته غادي تشاكي ولا صاحبته، هو شا قال له. من بعد نحكي القصة تاعه، ومن بعد قال له دراما في بلاصة اسمها سالامان ولا سالامندر كيما هكا. المهم جايك شغل front de mer تاعهم في مستغانم تما. ايا تماك السيد هرب له في bâtiment، وهذا السيد الضحية ما عرفش الطريق، ما عرفش تما. même كي حط plainte وكاع عنده les preuves تاع كيفاه هضر معاه وكاع، شولا ما عندهاش شكون تما، حطها بلي شخص مجهول. ايا سبحان الله تلقى publication تاعي اللي حطيتها انا البارح في الليل. قال لي الله يحفظك من المواصفات، حتى ال numéro téléphone كيف كيف، numéro téléphone كيف كيف، مواصفات كيف كيف. قال لي الله يحفظك، قال لي درك انا باش ندير زعما استدعاء اللي قال لي باش ما نظلمش. قال لي السيد هذا، قال لي اللي قال لي ن confirmer بلاصه. لا علينا، رحنا الصباح على 5 هكا، ماشي صباح شي، رحنا على 5 منا. قلت له ماشي هو ولا يقول لي à peu près منا. بعد وصلنا بلاصة هي، قلت له تماك الاخرى تما، قال لي تما صحيح. تما عرفنا باللي السيد هو السيد اللي arnaqua هو، malgré هي كانت sûre باللي هو شنو السيد باي confirmer وصاي. لا علينا، رحنا لهذيك ال gendarmerie. قلت لها voilà السيد اللي جا البارح وكاع هذيك ضحية واحد الاخر هذا تاعه، وتاع اللي كانوا البارح ال gendarmerie ماشي هما تاع شو اللي استقبلنا كاع، ماشي هو. كاين اللي كانوا حاضرين اللي عاقلين عليا البارح. شي يقول لي شاف، قال لي بلي السيد déjà جا عندك رفع لك الدعوة اللي هي التشهير. صافي هذا السيد اللي حطيت عليه البارح publication اللي خوني خون كاع حدا الناس، حط عليا دعوه انا هي اللي هي التشهير، وزيد قال لي سرقه. صافي السيد حط عليا دعوه déposa plainte اللي هي التشهير والسرقه، اللي البارح كاع ما هدرش باللي انا خونته وكاع. السيد راح لداره خمم bien، دار قصة والاخر. وهذا التشهير بحكم انا حطيت هذيك ال publication اللي كانت سبب باش انا نقضب هذوك les victimes. ثم هذه احد الاسباب اللي تخليني انا ما نقولش اسمه ولا وين يسكن ولا حاجة، هذيك شوف في ال privé نقصروا عليه اي ضحيه. ثم النداء تاعي هو نداء طالب واحد، اي واحد تعرض زعما للنصب ولا مرحبا بك، تفضل عندي. سموني الياس منصور في الفيسبوك، contactيني، اروح مرحبا بك، نهضر les détails وكاع، parce que ان شاء الله باش كي نتقدموا العدالة تقدموا شغل بحاجة قويه. ان شاء الله انا زعما الحمد لله يا ربي كنقولوا تقبلت malgré الخسارة كانت فوق 50 مليون وكاع. شوالا شو باغي دير؟ تروح تقتل روحك ولا؟ لا غالب تقبلها خير، تقبل القدر خيره وشره. لا علينا. ثم هذه هي الحكايه. وانا علاه راني ندير كاع هذا الشيء؟ juste باش نتوصل كاش ضحايا جدد ولا. imaginez بارح غير فيسبوك deux groupes وصلت ربعة ضحايا تاعي. imaginez تما فيديو كون زعما انا ما partagé في الصوالح تاع البيع تاع informatique وكاع، زعما les groupes تاع البيعة وكاع، تماك partagé كاش واحد ضحية تاع بيع شريه. المهم هذه هي، و اي واحد تعرض للنصب ولا ي contactيني خوتي. وهذه هي، وان شاء الله كيما قال لكم كاش زعما صوالح جد ولا. هذيك هي خوتي، نقول لكم السلام عليكم، عيدكم مبارك ان شاء الله في الايام القادمه، ودعونا دعونا ان شاء الله كما قال لك رجعوا حقنا، وهذا السيد ياخذ جزاء تاعه، parce que سبحان الله كما قال لك الكذاب يوصل وينكشف. هذه هي، السراق كذاب اي واحد من هذه. والسلام عليكم خوتي، الله يحفظكم.